عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. مجموعه ديال لي ستوديون كيبريباريو الباسريل ان سي جي، واليوم جيت نعطيكم بعض المعلومات المهمه اللي خاصكم تعرفوها بالنسبه لا كونطابيليتي جينيرال، سواء كنتو غادي دوزو باسريل اس 5 ولا باسريل اس 7. بزاف منكم كيمشي كيقلب على شي حوايج معقدين، الوغ كو الحوايج البساط ما كيكونش ركز عليهم وغالبا هو اللي كيلقى. الوغ اول حاجه غادي نبدا بها شنو هي؟ خاصنا نعرفوا ان لو بلان كونطابل كيتكون من دو تيب ديال لي كونط. لي كونط دو سيتوياسيون هما لي كونط ديال البيلان اللي فيهم لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركيلون، تريزوري اكتيف، فينانسمون بيرمانون، باسيف سيركيلون اي تريزوري باسيف. هاد لي كونط كتعرفوهم مزيان، ولكن ما فيها باس ترجعوا تشوفوا كل كونط اشنو فيه وفوقاش كنستعملوه. يعني هادو حوايج لي بازيك ولكن غادي تلقاوهم في لي كاستيون. ثاني تيب ديال لي كونط اللي عندنا لي كونط دو جيستيون. عندنا لي شارج لا كلاس 6، لي برودوي في لا كلاس 7، وعندنا لي كونط دو ريزولطا اللي بزاف ما تعرفوهمش هما لا كلاس 8. الوغ فاش كنجيو في الاخر ديال العام كنبغيو نحسبوا لي ريزولطا، كنشدو لي كونط اللي عندنا في الديبي كي كونسيرن لي شارج كنديروهم في الكريدي، وكنشدو لي برودوي اللي عندنا في الكريدي كنديروهم في الديبي. لا ديفيرونس هي لو ريزولطا، وكنحسبوها بلي كونط دي ريزولطا، يعني على حسب اين تيب دي كونط استعملنا. واش كنا كنهضروا على لي كونط ديكسبلواتاسيون اللي هما لي كونط اللي كنستعملوا بزاف اللي عندهم علاقه بلي زوبيراسيون العاديه اللي كدير لونتربريز كل نهار، ولا لي كونط فينانسيي اللي كيكون عندهم علاقه باي حاجه فينانسيير. سينو عندنا لي كونط نون كورون اللي كيكونوا اكسبسيونيل وما تيوقعوش بزاف. كل كونط ديال لي شارج ولا لي برودوي كيعطينا لو سول ديالو بان كونط دو ريزولطا اللي كيناسبو. يعني في الاخير غادي يكون عندنا الريزولطا ديكسبلواتاسيون، ريزولطا فينانسيي. هاد لي دو الا جمعناهم كيعطينا لو ريزولطا كورون، وغادي يكون عندنا لو ريزولطا نون كورون. فاش كنجمعوا الريزولطا كورون مع الريزولطا نون كورون كيعطينا لو ريزولطا افون امبو. كنحسبوا لامبو بوحدو وكنحيدوه من الريزولطا افون امبو وكيعطينا ريزولطا ابري امبو. بيان سور هادي غير واحد ليدي جينيرال على لا كلاس 8، حيت جينيرالمون لي بروف ما كيبقاش لهم الوقت في الاخر د العام، وبزاف منا ما كيكونش شاف هاد لا كلاس 8. الوغ ندوزو لو دوزيام بوين اللي وجدت لكم اليوم اللي هما لي برينسيپ كونطابل. خاصنا نعرفوا لي برينسيپ كونطابل وشنو كيعني كل شنو كيعني كل برينسيپ، ولانهم مهمين غادي نشرحهم لكم بحاجه بحاجه. الوغ بالنسبه للاول برينسيپ اللي هو لو برينسيپ دو كونتينيتي ديكسبلواتاسيون. هاد لو برينسيپ كيعني ان لونتربريز فاش كدار بوغ لا بروميير فوا تيكون لوبجيكتيف منها انها تكمل لاكتيفيتي ديالها. يعني غادي تبقى غادا اكسرسيس مورا اكسرسيس، ماشي كنديروها بلوبجيكتيف اننا نديروها واحد المره ولا نخدموا فيها على واحد العام وصافي. في هاد الوقت اللي حنا كنخدموا يعني اكسرسيس مورا اكسرسيس، لونتربريز خاصها تبقى دير لي زيتا سانتيز كل عام. ندوزو لو برينسيپ الثاني اللي هو لو برينسيپ دو بيرمانونس دي ميثود. شنو كيقول لنا هاد لو برينسيپ؟ كيقول لنا بانه كل عام كل اكسرسيس خاصنا نبقاو نخدموا بلا ميم ميثود ديفالياسيون اي لي ميم ريغل دو بريزونطاسيون. يعني اي فورمول ولا اي طريقه كنت كنحسب فيها من اول اكسرسيس خصني نبقى نديرها ديما، الا في شي حاله اكسبسيونيل الا كان عندي شي حاجه ضروري نبدلها تيخصني ديك الساعات نشرح علاش في لي زيتا دانفورماسيون كومبليمونتير اللي هو ليتيك. الوغ بحالاش باش نفهموا، بحال مثلا لي ميثود ديفالياسيون ديال لو ستوك كاينين بزاف، فاول مره اختارينا واحد لا ميثود خصنا نبقاو عليها. الا كان شي سبب وجيه يخلينا نبدلو هذيك لا ميثود خصنا نشرحوا شنو هو داك السبب. لو برينسيپ دو كو هيستوريك. هاد لو برينسيپ كيقول لنا بلي ان بيان كيخصو النهار الاول يدخل يا اما بلو كو داكيزيسيون ديالو الا كنا شريناه، لو كو ماشي لو بري، لو كو هو لو بري
بلس لي فري اللي متعلقين بهاد لو بيان، يا اما بلا فالور فينال الا كان جانا غراتويتمون. لا فالور فينال هي بشحال ساوينا هذاك لو بيان في المارشي في ديك الوقيته اللي خديناه، يعني كنشوفوا لا فالور ديالو في هذاك الوقت هو باش كندخلوه في البيلون ديالنا. سينو كندخلوه بلو كو دو برودكسيون الا كنا حنا اللي صاوبنا هاد لو بيان. هاد لا فالور هادي كتبقى انتونجيبل، يعني ما كتبدلش من النهار الاول اللي كندخلو هاد لا فالور، كتبقى عندنا ديما، يعني واخا دوزو دي زاني. Le principe de spécialisation des exercices. Selon ce principe, كل exercice تيكون عنده les charges et les produits ديالو فقط. يعني ما خاصنيش نكون انا في l'exercice n ونلقى les charges et les produits qui concernent l'exercice n plus 1 ولا l'exercice n moins 1 واخا غير une partie منهم ما خاصنيش نلقاه. Principe de prudence. هاد لو برينسيپ كيقول لنا بلي لي برودوي ما كندخلوهمش في لا كونطابيليتي الا كانوا سيغتان اي ديفينيتيفمون اكي على لونتربريز. يعني واحد لو برودوي خديتو عاد كندوزو في لا كونطابيليتي في لا كلاس 7. باغ كونطخ اون شارج اون فوا كتكون عندي بروبابل يعني ماشي سيغتان كندخلها في لا كلاس 6. كيفاش؟ راه شفنا هادشي او نيفو دي طرافو d'inventaire. Principe de clarté. Selon ce principe, les opérations et les informations doivent être inscrites dans le compte sous la bonne rubrique avec la bonne dénomination et sans compensation entre elles. C'est-à-dire, أنا عندي واحد l'opération, par exemple, نقولوا بعت un produit à crédit. يعني عندي le client كنتسالو شي حاجة وبالصدفه مثلا هاد لو كليون حتى هو كيبيع ليا شي برودوي اخر، يعني هو كيتسالني وانا كنتسالو. ما كنمشيش ندير لو سولد وهو اللي كنحط يا اما كوم كريدي ولا يا اما كوم كريونس يا اما كوم ديت. نو، كندير لا كريونس في لا كلاس 3 اي كندير لا ديت في لا كلاس 4 سان كومبونساسيون و بيان سور خصني ندير لا بون ريبريك ou la bonne dénomination. Donc, les éléments d'actif et les éléments de passif doivent être évalués séparément. La même chose pour les comptes des produits et de charges. كل compte كنسجلو بوحدو وما كتكونش واحد لا compensation ما بين les comptes. Principe d'importance significative. هاد لو برينسيپ كيقول لنا باللي لي زيتا د سانتيز خاص يكونوا فيهم كاع لي زيليمون امبورطون. وباش نقولوا باش نعرفوا شنو هما هاد لي زيليمون امبورطون ولا لي زيليمون اللي عندهم اون امبورطونس سينيفيكاتيف، هما لي زيليمون اللي غادي ياثروا لينا على الراي ديال هذاك الشخص اللي غادي يقرا دوك لي زيتا د سانتيز. يعني اي معلومه غادي تقدر تاثر على هذيك لا كونكلوزيون اللي غادي يخرج بها داك الشخص اللي تيقرا لي زيتا د سانتيز خاصها تكون داخله في هذوك لي زيتا د سانتيز. علاش؟ حيت خاصنا نردوا هذوك لي زيتا د سانتيز اوبجيكتيف، يعني اي واحد يقراهم غادي يفهمهم بنفس الطريقه وغادي يصدر عليهم لو ميم جوجمون. يعني اي انفورماسيون غادي نديروها في هادوك لي زيتا وغادي يقدر اي واحد يفهمهم بلا ميم مانيير، وغادي يقدر يعرف كيفاش دايره لا سيتوياسيون فينانسيير وكيفاش داير لو باتريمون د لونتربريز. الوغ هاد لي برينسيپ كونطابل كاملهم كنحترموهم باش في الاخر تكون عندنا اون ايماج فيديل دو باتريمون اي دو لا سيتوياسيون كونطابل د لونتربريز. هادشي هو اللي قلت تقريبا نيت بالنسبه لامبورطونس سينيفيكاتيف، سيتادير خاص في الاخر تكون عندي واحد ليماج فيديل اللي هي ايماج اوبجيكتيف سور لو باتريمون اي لا سيتوياسيون كونطابل ديال هاد لونتربريز. اي واحد قراهم غادي يفهمهم بلا ميم مانيير. الوغ حاجه اخرى خاصكم تعرفوها اللي هي لي زيتا د سانتيز. هاد لي زيتا د سانتيز سون دي زيتا بيريوديك اللي كيخصهم يداروا او موان واحد المره في العام
واحد المره سي اون اوبليغاسيون ليغال، ولكن كاينين لي زونتربريز اللي كيديروهم كاع كل شهر ملي كتكون لاكتيفيتي ديالهم كبيره، ولكن غير بور لا جيستيون انترن. هاد لي داتا سانتيز فيهم لو بيلان، لو سي بي سي، لو اس جي، لو تابلو دو فينانسمون اي ليتيك. الوغ ما غاديش ندخل معاكم في لو ديتاي، قلبوا على كل حاجه لاش لايقه وفهموها مزيان. غادي نخلي لكم واحد دوكيمون اللي غادي واحد لو لين بلوتو اللي غادي يعاونكم شويه، وفي حاله ما فهمتوش شي حاجه ديك الساعات تقدروا تسولوا. حاجه اخرى غادي نركز لكم شويه على لا بالانس، حيت فيها دي زيليمون اللي تنغفلوا عليهم حتى هما ما كنعرفوهمش مزيان. الوغ لا بالانس هي سي ان موين دو كونترول، كنعرفوا بلي داكشي اللي درنا او نيفو د لا كونطابيليتي واش صحيح ولا لا. بيان سور كيكونوا فيها كاع لي كونط كنعرفوا واش درنا شي خطا، واش شي كونط خرج لينا ديبيتور هو خصو يبقى كريديتور ولا لاكس. يعني سي ان موين دو كونترولي لا كونطابيليتي d'une entreprise et s'assurer de l'exactitude du bilan et du compte de résultat de la société. Alors هاد لا بالانس فيها 3 تيب. كاينه لا بالانس جينيرال اللي هي اللي كيكونوا فيها لي كونط من لا كلاس 1 حتى لا كلاس 7. كاينه لا بالانس اوكسيليير اللي هي اللي كيكونوا فيها غير لي كونط ديال لي كليون و لي كونط دي فورنيسور. يعني كتشوفوا فيها حنا غير هاد لي دو كونط باش نديروا لهم لاناليز. كاينه لا بالانس اجي اللي ما كيعرفهاش بزاف. هاد لا بالانس اجي elle reprend les informations de la balance auxiliaire et ventile les créances et les dettes en fonction de leur échéance de règlement. يعني هادوك les informations اللي عندنا في la balance auxiliaire par exemple des comptes clients كنشدوهم وكنقسموهم على حسب la période d'échéance de règlement ديال كل كليون بوحدو. ناخذ ان اكزامبل. par exemple هنا عندنا ان كليون اللي سميتو توب بيرو. هاد لو كليون كنحطوا لي فاكتور ديالو هما اللي عندنا في لا كولون الاولى. كنحطوا لي فاكتور وكنشوفوا كل فاكتور حنا شحال كنا دايرين معاه باش يخلصها. باغ اكزومبل لا فاكتور الاولى دايرين معاه ان ديلي دو بايمون دو بليس دو 180 جور. يعني غادي نشوفوا حنا ديك لا دات فاكتور اللي هي لو 5/4 وغادي نقارنوها مع لا دات اللي فيها حنايا، غنشوفوا واش فات هاد الديلي او مازال ما خلص ولا لا. لا ميم شوز بالنسبه للثانيه الثالثه، يعني كل فاكتور حنا متفقين معاه على ان ديلي دو ريغلومون. هاد لا بالانس بيرمي دونك دو سافوار est-ce que ce client a respecté le délai de paiement ou non. En cas de non-paiement, on relance le client. يعني كنعاودوا نقولوا ليه بلي راه خاصك تخلص وبلي راه فتي le délai de paiement. Alors, un autre élément, les charges calculées et les charges décaissables. هاد la question كتعاود بزاف في les concours. Les charges calculées ne donnent pas lieu à des sorties de fonds et ne pose donc pas de problème de financement. يعني charge calculée هي واحد لا charge حسبتها كونطابلومون ولكن ما غاديش تجينيري ليا اون سورتي دارجون. يعني ما غاديش نقيس لا تريزوري، يعني ما غاديش نخرج الفلوس. بحال لي دوتاسيون او زامورتيسمون اي او بروفيزيون. يعني غير حسبناهم دوزناهم في لا كونطابيليتي. بيان سور عندهم ان رول ايكونوميك. بالنسبه لامورتيسمون فاش كنحسب لا دوتاسيون فكنخلي بحال كنخلي اون سوم دارجون كنخليها دو كوتي، ما كيجي فين هذاك لو بيان ما كيبقاش لايق ليا حتى كنلقى عندي واحد لو مونطون اللي نقدر ندير به ان انفستيسمون ونعاود نشري هذاك لو بيان اللي توتالمون امورتي، يعني اللي يقدر بارفوا ما يبقاش صالح للاستعمال. هذا سي ان رول ايكونوميك، ولكن ان رياليتي فاش كندوز كونطابلومون هذاك لو مونطون هذيك لا شارج باردون ما كيكونش خاصني نخرج الفلوس من لا تريزوري. باغ كونطخ اون شارج ديكيسابل يعني حسبتها وغادي تبعها ان فلو دو تريزوري. لا ميم شوز بالنسبه لي برودوي، عندنا لي برودوي انكيسابل اي لي برودوي نون انكيسابل. لي برودوي انكيسابل يعني حسبتو دوزتو في لا كلاس 7
وغادي تبعو ان فلو دو تريزوري، يعني غادي ندخل الفلوس بهذاك لو برودوي. كاينين دي برودوي نون انكيسابل، يعني حسبتهم مثلا لي ريبريز، ولكن ما غاديش ناخذ عليهم الفلوس، يعني ما غاديش ندخل الفلوس فاش كنحسب ولا فاش كنكونطابيليزي دوك لي ريبريز. فوالا هادشي اللي اختاريت لكم اليوم. هاد لي زيليمون سون اسونسييل، خص كل واحد يعرفهم. اهم حاجه بقاو بوزيتيف الا بغيتو تقبلوا في اي كونكور. الا مشيتو و المعنويات ديالكم ناقصه، حتى القدره ان عقلكم يفكر في الحوايج اللي كيكونوا بساط كتكون قليله. بالنسبه لواحد دوكيومون حتى هو غيفيدكم بزاف، لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل اللي خصكم تبريباريو فيه الكونطا، حيت فيه بزاف د الحوايج اللي مهمين. غنخليه لكم في لو جروب فيسبوك ديالنا ليتس ليرن ايكو. سي فريمون ولفتوش تقراو في لي بي دي اف عارفه، ولكن مره جبدوه طلوا فيه على شي حاجه غالبا غادي تلقاوها في شي كيستيون. الوغ بالتوفيق، وان شاء الله نشوفوا حوايج اخرين نخدموهم انصامبل المره الجايه. في امان الله.